السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم. من بعد ما خدمنا لي بيرسوناج دو لا بواط ا ميرفي، شفنا الاحداث لي زيفينمون اللي تيدوروا في لوفر كامله. اليوم غادي نبداو لو بروميير شابيتر، وغنخصصوا هذا الفيديو هذا جوست اون بارتي، لحقاش بروميير شابيتر شويه طويل. دونك باش ما تكونش عندنا الفيديو طويله غناخذوا اون بارتي حتى نكملوا في اون اوتر فيديو. غادي نحاولوا نديروا واحد لاناليز، نحللوا التكست، نشوفوا لي فيغور دو ستيل اللي كاين فيه، لي شون ليكسيكو، الحقول الدلاليه، غنشوفوا لي روجيستر اوسي، وغادي يبان لينا انطلاقا من لاناليز ديال التكست انه بالفعل لا بواط ا ميرفي كتنتمي لو جونغ دو رومان اوتوبيوغرافيك، وانه بالفعل هاد لوفر هادي كتنتمي لو كورون ليتيرير، التيار الادبي اللي هو لا ليتيراتور مغربين ديكسبرسيون فرونسيز، حيت بعض المرات يطلب منك دي زانديس، علامات بان هاد لوفر هادي كتنتمي لهاد لو كورون ليتيرير ولا كتنتمي لهاد لو جونغ. الوغ اون كومونس. دونك عندنا تكست تيبدا le soir quand tous dorment. Les riches dans leurs chaudes couvertures, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. Moi, je ne dors pas. Le soir, هنا المساء. Donc, dès le départ, من البداية تيعطينا تيونكادرينا في واحد لو طون بريسي، في واحد الوقت محدد اللي هو لو سوار. دونك تيبان لينا هنا من البداية واحد ديكلونشور ديال الأحداث، كي ديكلونشور تنقولوا بحال ديك الشراره اللي كتخلي لنا الاحداث تبدا. الوغ il n'y a pas seulement هاد الديكلونشور اللي هو لو سوار، ولكن غنشوفوا من بعد انه كاين واحد السنتيمون هو اللي غيخلينا كذلك نبداو الاحداث مع لو ناراتور. دونك كون توس دورم، ملي كلشي تينعس دورم، ولاحظوا معايا ان لي فيرب راه مصرفين في لو بريزون. Les riches dans leur chaude couverture, j'ai déjà marqué le mot riche ou le mot pauvre, اللي هما deux mots de sens opposé، جوج كلمات متناقضين، واللي تيدخلنا في واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي لانتيتيز. دونك عندنا هنا لا فيغور دو ستيل، دونك انا كتبت هنا انتيتيز وكتبت لي زوتر فيغور دو ستيل باش ما تجينيش الفيديو شويه طويله. هنا عندنا دو زادفيرب عاوتاني سور اي سو اللي كيماركيو هذاك لونتيتيز ديال لا فراز. الوغ لا فراز كومونس باغ هاد لي ريش وكتنتهي بدي بالي، لي بورش دي بالي، هادي كلها سي اون انتيتيز. موا جو نو دور با، انا ما تنعسش، هادي سي اون ليطوت. ليطوت شنو هي؟ هي واحد لا فيغور دو ستيل اللي تتخفف ليا المعنى. في بلاصه مثلا ما نقول انا كنت ارق، انا مثلا يستحيل عليا انني نعس، مثلا كنقول انا جو نو دور با، ما تنعسش. هاد لا ليطوت باش تميزوها على ليفيميزم اللي هي حتى هي فيغور دو ستيل ديال التخفيف ديال لاتينياسيون. هذيك ليفيميزم كتكون فيها لافيرماسيون، وهذيك كتكون فيها لا نيغاسيون، كيكون فيها نو با، النفي. جو نو دور با، وعقلوا عليها بداك ليكزامبل لي تري كوني اللي هو مثلا تكون تكره شي حد بزاف وكتقول ليه ما كنبغيكش. انا شنو درت؟ خففت المعنى واستخدمت النفي، ما كنبغيكش. جو نو تيم با. جو سونج ا ما سوليتود، كنفكر في لا سوليتود. الوغ لا سوليتود هنا سي ان اوتر ديكلونشور اللي هو مثير واحد اخر اللي تيثير لينا لي زيفينمون، ديكلونش لي زيفينمون. اي جون سون تو لو بوا، وتنحس بالثقل ديالها. ما سوليتود نو دات با ديير. هنا عاوتاني عندنا نو با، ما سوليتود نو دات با ديير. هنا عاوتاني خففنا المعنى واستخدمنا لا نيغاسيون، دخلتنا عاوتاني في لا ليطوت. دونك هنا لا ليطوت بانت. دونك شنو هي؟ تو سامبلومون هي واحد لا فراز اللي فيها لا نيغاسيون، فيها النفي، كتلقى فيها نو با، وكتلقى ان هذاك لو ناراتور كيخفف المعنى. في بلاصه ما يقول لك ان لا سوليتود ديالتي جايه من لونفونس، قال لك راه ماشي غير ديال البارح، نو دات با ديير. الا لاحظتوا عاوتاني عندنا لا سوليتود اللي تعاودات جوج خطرات، ما سوليتود سوليتود ما سوليتود، دخلتنا في لا فيغور دو ستيل ديال لا ريبيتيسيون. ها هي كتبتها لكم هنا، لا ريبيتيسيون اللي هي اسهل فيغور دو ستيل تقدر تحط. كتبان لك ان واحد الكلمه تعاودات بليزيور فوا، بزاف المرات كدير ريبيتيسيون. جو فوا au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. كيبان ليا جو فوا، دونك هنا عندنا لو جو
qui marque هذاك l'autobiographie. امتى كنخدم بلو جو فاش يكون عندي لو ناراتور هو لو بيرسوناج برينسيبال. هنا بداو يبانوا لينا لي زانديس ديال لو جونغ. C'est un roman autobiographique. Donc هنا داخله l'autobiographie عندي je, pronom personnel. Je vois, toujours le présent, qui بان ليا, au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais, il voit quoi شنو كيبان ليه un petit garçon de 6 ans. هنا هذاك لو ناراتور شنو دار فصل نفسه على واحد ان اوتر ناراتور اللي هو ان بيتي غارسون دو 6 ans. فبلاصه ما يقول كنشوف راسي قال كنشوف واحد الدري صغير اللي هو كيهضر اصلا على راسو. بحال مثلا غنقول لكم انا كنشوف واحد البنيه صغيره وكنهضر على راسي، بنيه صغيره اللي كانت تتخاف كدير هذا وكنبدا نعاود عليها. دونك جو فوا ان بيتي غارسون دو 6 ans عنده 6 سنين. دونك جوسكا ماتنون راه عندنا جوج ديال لي ناراتور. عندنا هاد لو بوتي غارسون اللي غيبدا يحكي من بعد اللي عنده 6 سنين، وعندنا هذا اللي تيقول جو دابا واللي عنده 37 عام. حيتاش هاد لو بريزون اللي خدام به هنا راه سي ان بريزون دو مومون دو ليكريتور، الوقيته اللي كان تيكتب ولا درت واحد العمليه حسابيه غيبان لكم انه 37 عام عنده. دريسي شنو تيدير هاد لو بوتي غارسون؟ il dresse un piège كيصايب في واحد البياج فخ pour attraper quoi? attraper un moineau باش يشد واحد العصفور. mais le moineau ne vient jamais. ولكن هذاك العصفور ما تيجيش. alors الموانو جوج الخطرات il est répété. دخلتنا في la répétition. ها هي كاتباها هنا. il désire tant ce petit moineau. ها هي عاوتاني عندي moineau. donc c'est toujours la répétition. figure de style تكرار répétition. شكون هو هذا il؟ ركز معايا. هذا هو لو بوتي غارسون كيرغب بزاف هذاك لو موانو، ولكن هذاك لو موانو ما تيجيش. il ne le mangera pas ما غاديش ياكلو. il ne le martyrisera pas ما غاديش يعذبو. هنا عندنا une autre figure de style اللي هي الباراليليزم. شنو هي الباراليليزم؟ هي فاش يكون عندك جوج ديال لي فراز عندهم نفس التركيبه. هنا عندنا il pronom ne négation un mot de négation ne un mot de négation le عندنا هي le اللي كتعود على le moineau. martyrisera verbe futur ها هو عندي verbe futur وعندي pas ها هي pas. دونك عندي واحد الباراليل، عندي توازي ما بين جوج ديال لي فراز كيدخلنا في الباراليليزم. il veut en faire son compagnon بغى يدير منه لو كومبانيون ديالو الرفيق ديالو. هنا تيلمون الي سول كيعاني من هذيك لا سوليتود الوحده بغى يدير ان موانو صديق ديالو. دونك عندنا لو تيم اللي كي سيركول باردون فهاد التكست هذا هو لا سوليتود. لي بيي نو سور لا تير اوميد رجليه حفيانين سور لا تير اوميد. عندنا الارض رطبه اللي كيبان لينا كدلينا على ليفير اللي هو اون سيزون فصل اللي بدا به لو ناراتور تيحكي لينا منه. عندنا دو توت فاسون ثلاثه الفصول في لوفر كامله. بدينا بليفير. il court jusqu'au bout de la ruelle كيجري jusqu'au bout حتى لنهايه لا ruelle اللي هو زنقه صغيره لا ruelle ou bien impasse هو سينونيم ديال لا ruelle. راه ديجا شفنا لو مو impasse. ها هو impasse. بعض المرات تيقول لك جبد لي السينونيم جوج سينونيم من مرادفات. عندنا ruelle ou impasse. pour voir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison et attendre l'arrivée du moineau qui ne vient pas. alors كيمشي وترجع ولكن كيتسنى il s'assoit كيجلس في العسبه ديال لا ميزون ولكن هذاك لو موانو اللي كيتسنى فيه راه ما تيجيش. le soir il rentre le cœur gros. شكون هو il؟ c'est toujours le petit garçon. il rentre كيرجع للدار لو كور غرو. هاد لو كور غرو هنايا راه ماركيتها في الكولور مختلفه لحقاش elle fait partie de champ lexical الحقل الدلالي ديال لا تريستيس. لو كور غرو القلب عامر ولا القلب مفطور حزين. اي لي زيو روجي والعينين حمرين. تكون العين الحمرين ملي كتكون تتبكي مثلا ça montre la tristesse. balançant au bout de son petit bras un piège au fil de cuivre. هاز في الايدو البالونسي كيزعلل فيها هذاك البياج الفخ اللي كان باغي يشد به لو موانو. nous habitons دار شوافه. كنا ساكنين دار شوافه. دونك ملي كنقول كنا ساكنين يعني راه توجور لو ناراتور ادولت اللي كيهضر. كنا ساكنين دار شوافه. دار شوافه اللي ترجمناها هنا
la maison de la voyante. غيبدا يبان لينا كلمات مكتوبين اون ايطاليك بحال مثلا الشوافه مسيد. هاد الكلمات هادو سو سون دي اثنوغراف هادوك لي زيتنوغراف داخلين في الاثنوغرافي. انا غنكتبها لكم هنا دونك سي بون كتبتها. الاثنوغرافي هي ليتود دراسة ولا الدراسات اللي تيديروهم على الشعوب، على الأعراق، على واحد الجنس بشري، واحد الثقافة، واحد العادات، واحد التقاليد. هادو كيتسموا داخلين في العلم ديال الاثنوغرافي. هنا ملي كنقولوا الشوافر كيدخلنا في لا كولتور ماروكان، كيدخلنا في الثقافه المغربيه. داكشي علاش سميناهم دي زيتنوغراف. وهاد لي زيتنوغراف عندهم واحد الدور غنهضروا عليه من بعد في الاخر ديال لا فيديو. دونك عندنا لا ميزون دو لا فويونت. شنو درنا؟ بلاصينا nous avons remplacé هاد لو جروب دو مو لا ميزون دو لا فويونت بلاصيناها بدار شوافه. ملي كتبلاصي واحد الجروب دو مو كيبلاصي واحد الكلمه وحده، هذه كتسمى لا بيريفراز. نعطيكم مثال ابسط. مثلا ملي كنقول مراكش المدينه الحمراء، اشنو درت؟ بلاصيت مراكش هي كلمه وحده بجروب دو مو مجموعه ديال الكلمات اللي هو المدينه الحمراء. كنقول مثلا لو ليون لو روا دي زانيمو، الاسد ملك الحيوانات. دونك شنو درت؟ ملك الحيوانات جوج كلمات بلاصيت بهم كلمه وحده، دخلتني في هاد الفيغور دو ستيل اللي كتسمى لا بيريفراز. Effectivement, au rez-de-chaussée, habitait une voyante. في الريد-شوسي ساكنة، الريد-شوسي يعني السفلي، ساكنة واحد لا فويونت شوافة de grande réputation. عندها سمعة كبيرة. Elle est très connue. Voilà. Des quartiers les plus éloignés, des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. تجيو عندها الناس من جميع أنواع النساء، وتجيو عندها من بلايص من دي كارتي أحياء بعاد بزاف. هنا عندنا هاد لا كونسلتي لا تسعود على لا فويونت شوافة. Elle était voyante كانت elle يعني لا فويونت كانت voyante كانت شوافة et quelque peu sorcière وساحرة بعض الشيء، يعني تتخدم داكشي ديال السحر. هنا دخلنا في لو شون ليكسيكال. هنا جي ديجا ماركي هادوك لو مون فويونت و سورسيير كتبتهم بالخضر، داخلين في لو شون ليكسيكال ديال لا سورسيلري ولا لا ماجي السحر. باش نبداو نعرفوا لي شون ليكسيكو اللي كيدوروا عندنا. اديبت دو لا كونفريري دي غناوه، هاد الغناوه حنا كنعرفوهم لي جون دي غيني. جون دي غيني هادي جي رومبلاسي هاد لو مو par un groupe de mots. دخلني في البيريفراز، نفس الشيء درناه في الفراز اللي فاتت. هنا قناوه في هذا السياق هذا دخلني تا هو في لا سورسيلغي، في هذا الشيء ديال الشعوذه. في هذا السياق حنا قناوه راك نعرفوهم راه ابار. Elle s'offrait, elle يعني la voyante, elle s'offrait une fois par mois une séance de musique et de danse nègre. مرة في الشهر كدير ليلة، كدير الحضرة فيها لا ميوزيك موسيقى اي دانس نيغر الرقص. Des nuages de bonjour emplissaient la maison. غمامات ديال البونجوان ديال البخور. دونك هنا داك البخور فاش كيتم طالع شبهته بالغيام. دونك يعني ملي كيكون تشبيه وما تتكونش الاداه راه كندخل في لا ميتافور. ها هي كتبتها لكم هنا. emplissaient la maison et les crotales et les gambris. les crotales هما دوك النواقص اللي les instruments de musique اللي كيلعبوا بهم قناوه. et les gambris حتى هو instrument de musique nous empêchaient de dormir كيمنعونا من اننا نعسو toute la nuit الليل كامل. je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée. ما كنفهم حتى شي حاجه في هذاك الريتويال. هنا الريتويال داخله حتى هي في هادشي ديال الشعوذه، هذوك الطقوس هاي درسها بالخضر كومبليكي معقده. هنا لاحظتوا انتقلنا من هذاك لو ناراتور ادولت وحنا نمشيو عند لو ناراتور انفون اللي ما كيفهمش هذوك لي ريتويال. vous voyez donc il y a un va-et-vient entre le narrateur adulte et le narrateur enfant. De notre fenêtre du deuxième étage هنا غنعرفوا انهم ساكنين la famille de l'enfant, le narrateur enfant ساكنين في deuxième étage. je distinguais à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées. كيبان ليا كنميز دي silhouettes هو الخيال ديال الشخص. شنو ils font quoi؟ ils gesticulent كيتحركوا بقوه. علاش؟ لحقاش كاين لا دانس. ils faisaient teinter leurs instruments bizarres. هادوك لي silhouettes شنو كيديروا؟ ils teintent
كي تيعزفوا بهذوك لي انسترومون بيزار غريبين. جونطوندي دي يويو، كنسمع زغاريد. لي روب ايتي طونطو بلو سيال، هذوك لي روب اللي لابسين كانوا بعض المرات بلو سيال ازرق سماوي، طونطو روج سون احمر بحال لون الدم، parfois d'un jaune flamboyant. alors لا لاحظتو كنقولوا بلو سيال كنقولوا روج سون ولكن ما تنقولوش جون فلامبويون. شنو درت هنا؟ قارنت لو جون حيتاش كان كيسطع مزيان، قارنته بالفلامبو هذاك اللي كيعطينا الضوء. دونك ملي كنقارنو ما كنديرش الاداه، راها سي اون ميتافور. انا كتبتها هنا. Et je passe. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes. اللي غد ليه ديال هادوك الاعياد سني با فريمون دي فيت، ماشي اعياد ولكن كان ليله فيها الرقص والغناء. ايتي دي جور مورن، كانت الايام حزينه. غيدخلني في لو شون ليكسيكال ديال لا تريستيس. هنا عندنا مورن، عندنا تريست. لو شون ليكسيكال دو لا تريستيس. plus triste et plus gris que les jours ordinaires، أكثر حزنا أكثر قتامة من الأيام العادية. هنا دخلنا ملي عندنا أداة ديال بلوس كو، دخلنا في لا كومباريزون، في التشبيه. je me levais de bonne heure pour aller au مسيد، كنوض من لو بونور من الصباح بكري كنمشي للمسيد اللي هو شنو هو؟ ايكول كورانيك، المدرسة القرآنية. هنا عوضت كلمة بمجموعة ديال الكلمات، دخلت في البيريفراز. دونك دابا كنظن بانت ليكم بيريفراز. سيتوي ا دو با، هذاك المسيد ما بعيدش بزاف على لا ميزون، بيناتهم شي جوج خطوات. دو با. لي بروي دو لا نوي رولي اونكور دون ما تيت، هذاك الصداع ديال الليله، ديك الحضره وديك الليله اللي دارت الشوافه، رولي اونكور دون ما تيت، كيدور في الراس ديالي. لودور دو بون جوان اي دو لونسونس مينيفغي، هذيك الروائح اللي كانت طالعه ديال ديك البخورات وهذاك الشيء اللي كانت كتشعل، مينيفغي كيسكرني. دونك هنا شنو قارنت هذاك الشيء بمسكر، يعني ماده اللي كتسكر. دونك دخلت في لا ميتافور بلا ما نستخدم الاداه. ولا قارنت الطفل بواحد سكران بلا ما ندير الاداه، يعني سي اون ميتافور. دونك راقبوا الميتافور، لحقاش بعض المرات تتقول بالدراري نقدر نخدم بفيرب، بحال مثلا تنقول ليه بركه انت ما تنبح علينا. الوغ هنا شبهته بكلب ولكن راه خدمت بفيرب، ما خدمتش بان ادجيكتيف، شبهته بكلب بلا ما ندير الاداه، يعني دخلت في لا ميتافور. autour de moi، حولي، غوضي لي جنون. رجعوا لمو هادو اون ايطاليك اللي مكتوبين بالايطاليك. غوضي كيدوروا لي جنون. جنون سو سون لي ديمون نوار. هنا لي ديمون نوار هما جنون، يعني بيريفراز. évoqué par la sorcière. هنا جنون sorcière c'est toujours le champ lexical de la sorcellerie اللي ديجا كتبتو لكم ياك. les démons noirs aussi داخل في la sorcellerie ou la magie. et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. je sentais les جنون كنحس بهم مفخولي me toucher كيمسوني de leurs doigts brûlants بالاصابع ديالهم كي بريل اللي كيحرقوا. كنعرفوا ان الجنون مخلوقين من النار. دونك هنا علاش قال لنا لو غدوه الاصابع ديالهم تيحرقوا. جونطوندي لو غير كنسمع الضحك ديالهم. الا لاحظتوا في هذا الباساج هذا لونفون لو ناراتور انفون تيعاود لينا شي حاجه اللي هي داخله في لو غيف، يعني لو ريجستر اللي كيدور هنايا هو لو ريجستر فانتاستيك اللي داخل في واحد العالم خيالي، اللي دخلنا فيه العالم ديال الجنون، دخلنا فيه لا سورسيلري، دخلنا فيه هذاك الاحساس ديال بحال كاين عالم اخر. جونطوندي لو غير كنسمع الضحك ديالهم. الوغ تيلمون بدا كيسمع الضحك ديال الجنون. كون بار لي نوي دوراج ميز اندكس الاصابع ديالي دون لي زوغي، ودرت صباعي في ودنيا وبديت كنغوت بهذوك لي فيرسي الايات القرانيه تراسي سور ما بلانشيت اللي مكتوبين في لا بلانشيت ديالي في اللوحه ديالي افيك ان اكسون دو ديزيسبوار، بواحد النبره ديال الياس. لو ديزيسبوار داخل في تريستيس، لو شون ليكسيكال دو لا تريستيس. دونك نرجعوا لهذوك الاثنوغراف اللي هضرت لكم عليهم. بعض المرات تطرح سؤال تيقول لك علاش لو ناراتور علاش مدخل لينا دي مو اللي هما اون ايطاليك مكتوبين اون ايطاليك. هنا كتقول ليه لا ريبونس بور انكري هذوك لي زيفينمون، باش ندخل هذوك لي زيفينمون في واحد لو كونتكست ماروكان، في واحد السياق مغربي،
يعني دخلتو في واحد لا كولتور ماروكان. الوغ غنكتب لكم هاد لا ريبونس هنا لتحت باش تبقى عندكم. دونك انا كتبتها لكم من التحت. لو ناراتور utilise des mots en italique اللي سميناهم ethnographe. ethnographe كيف ما قلت لكم جايه من ethnographie اللي هي étude دراسات. ce sont des études des peuples ديال الشعوب des traditions ديال التقاليد des cultures ديال الثقافات. pour ancrer les événements dans un contexte marocain. Donc انا ملي كنسمع مسيد كنسمع شوافه كنسمع جنون كنفهم انه il s'agit d'une culture spéciale اللي هي la culture marocaine. C'est bon. Alors pour résumer باش نراجعوا هذا الشيء pour récapituler باش نلخصوا هضرنا هنا على les déclencheurs ديال les événements اللي هي la nuit et la solitude اللي هما اللي ils ont déclenché هذوك les événements. هضرنا على les figures de style اللي كاينين في لو تكست. وهضرنا ثاني على لو registre fantastique. هذاك ملي لو registre هو ملي تقرا واحد التكست وكيعطيك واحد الافي واحد التاثير كيبكيك ولا تيضحكك ولا كتسمى روجيستر. هنا عندنا لو روجيستر فانتاستيك وعندنا الشون ليكسيكال ديال تريستيس ou bien de la souffrance ديال المعاناة. عندنا لو شون ليكسيكال ديال لا سورسيلري ولا لا فويونس ou bien la magie. وعندنا لو ريف. فوالا لو ريف اللي هو الحلم الخيال. كنكونوا هكا كملنا الاكستري ديالنا. كنتمنى نكون فدتكم. شكرا على المتابعه.